ومن بعد غادي نوري لكم النتيجه. هما البنات بعد ما بردوا هما رائعين. شوفوا هانتوما، يعني scrub رائع او peeling او مقشر او تبريمه رائعه، وهي عندي موجوده. كتقدروا ديروها في سواء الا عندكم الحمام بارد حطوها في الحمام، الا عندكم سخون بزاف حطوها في الثلاجة باش تبقى باردة وزوينه. ها هو هذاك اللي درت بهذاك الحامض، هانتوما هو بهذاك القشرة ديال الحامض رائع. ما كيبانش مزيان هنا في الكاميرا ولكن رائع، والرائحه ولا اروع. العسل والحامض كيتواتو مزيان مزيان. وانا حطيت كذلك الشمعة ديال العسل، هي ديال العسل.